مرحبا بكم، رجعنا لكم بوصفة جديدة، إن شاء الله تكونوا بخير. أتمنى الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. يلا بينا. الصباح الباكر، الفطار وأومليت كتير كتير روعة، وأفضل تجربوها وسهلة كتير. 3 بيضات، حليب تقريبا 80 جرام بالتقريب يعني، فلفل أسمر حسب الذوق رشة، وملح حسب الذوق رشة، أوريجانو أوريجانو رشة. تحريك جيد. وضع زبدة تقريبا معلقتين، 30 جرام تقريبا، أو أي نوع زيت زيتون ممكن، أي نوع دهون. سكب الخليط، من ثم وضعه بالفرن على الرف الوسطاني من فوق ومن تحت الفرن على شيء تقريبا 8 دقائق أخذ. هذا شكله النهائي. وضع الجبنة، من ثم إعادته إلى الفرن أقل من دقيقة. هذا شكله النهائي. ممكن نرش أوريجانو، نوضع أوريجانو. هذا شكله النهائي. هذا ممكن للفطار أو قبل التمرين شي ساعتين 3. كتير كتير لذيذ. طعام بعد التمارين يفضل بدون دهون بعد التمارين. وبروتين وكربوهيدرات أفضل بعد التمارين. ممكن تجهيز الطعام قبل التمارين، يكون جاهز بعد التمارين. فليه دجاج تقريبا 300 جرام، بهار دجاج معلقة صغيرة، ملح حسب الذوق، رز 100 جرام، وماء 200 جرام، ضعف كمية الرز. تحريك، ينسجم الخليط مع بعض. من ثم وضعه ورق الألمنيوم. تغليف جيد. الفرن محمى مسبقا على أعلى شيء من فوق ومن تحت 60 دقيقة. هذا هو شكله النهائي. في تقريبا 80 جرام ل 90 جرام بروتين، في تقريبا 70 ل 80 جرام كربوهيدرات. أفضل وجبة بعد التمارين. أما العشاء فهو كبسة ورك الدجاج. وصحة وعافية، كل عام وانتم بألف خير. أتمنى تشتركوا بالقناة. شكرا كتير لكم، مع السلامة.